والله وعندي كم كلمتين بقولها. السلام عليكم، كيف الحال؟ طيب. وعيب تتغير على خويك لاجل اصحاب جديد. وش صار في بعدنا؟ ما صار شيء، انت حي وانا حي، والله يرحم معرفتني. يعطيك العافية. الله.